طليق هادي بن حمود بن غيث العاطفي. أقول عليك اتكالي يالله الواحد المتعال، دعينا كل مخلوق في حكم خلاقه. أسألك يا منزل سورة الفلك والأنفال، لا تنهك قواي بحمل مانين مطاقة بعدها شعاني نادر طيب الأفعال ونفس الشرهين المواقيف عشاقه. مواقفك يا أبو غيث في الحل والترحال، على سمعه أضرب دائما واشفق اشفاقه. خوي المطاليق بن عاطف عمل عيال، ملكت اللقب بالطيب وجهود عملاقه. خدمت القبيلة جعل يفدون كالانذال، افكارك وكفك للنواميس سباقه. لما وحيت فعلك شاش راسي وصوتي طال، تبجح ونار العز بالعز شعاقه. انت عون من حده زمانه وحمله ما دري كنت حداه الزمان وثنى ساقه. في قمة سلام المجد لك بصمة ومنزال، منازلك يهفو دون هلاش والعاقة. يليق المديح ويستوي فيك أنا في الأبطال، دهات الرجال اللي للأمداح تواقة. هذا قول من لا قال تصغيل العقال، أهدالك من زهور الثناء والوفا باقة. أخوك فالح بن محسن بن درويش الخمس.